السلام عليكم شباب. شباب، شوف هسه الحنطة هو نظيفة، هو ما بيها دود. شوف بس الحنطة شوية مزرف، ما بيه دود. شوفه مبين. راح تغسله ماي حار حيل، غسله ماي حار وشوفه شلون راح يطلع دود احمر. راح تغسله ماي حار ودور تنشفه، تخلي لما يتنشفه، يعني حط لك فراش وترش عليه فوقه الحنطة، دور ينشف، ينشف دور من يبس تطير. هسه شوفوا ما بيدود. ابقوا انا راح اذب عليه ماي حار. شوفوا شباب، هسه هذا الدود الاحمر، شوف هاي الدود، هذا بس الحنطة. شوف ماي حار، شوفوا شلون البخر ماي حار، هذا كله يطلع الدود. شباب، هذا الحنطة غسلوه ماي حار احسن لكم بالشتاء.